قررت السلطات أنها تقلل تعسفها وقدمت عرض تسوية بين الجانبين. السياسي البارز والزعيم الروحي للهند اللي اشتهر باسم المهاتما غاندي، بالسنسكريتية المهاتما تعني الروح العظيمة، وهب حياته لنشر سياسة اللاعنف والمقاومة السلمية على مدى 50 عام ومكافحة الاحتلال البريطاني بسلمية، واللي نتج عنها استقلال الهند، لحتى صار مصدر إلهام لكثير من حركات الحقوق المدنية والحرية حول العالم. في فيديو اليوم رح نتناول قصة نجاح أيقونة تاريخية عظيمة جدا ورمز من رموز الكفاح السلمي. رح أقسم هذا الفيديو ل5 أقسام. من هو غاندي؟ بداية حياة غاندي، الحياة العملية لغاندي، والحياة السياسية لغاندي. رح نحكي عن وفاته وبعض الإنجازات اللي قام فيها المهاتما غاندي. في نهاية هذا الفيديو رح أتناول عدة أقوال شهيرة للمهاتما غاندي. من هو غاندي؟ موهنداس كرمشاند غاندي ولد في 2 أكتوبر تشرين الأول عام 1969 ميلادي في بوربندر بمقاطعة جوجرات الهندية. درس القانون وكان سياسي بارز جدا والزعيم الروحي للهند خلال حركة استقلال الهند. نظم حملات لمقاطعة المؤسسات البريطانية بشكل سلمي من خلال العصيان المدني. بداية حياة المهاتما غاندي. انولد غاندي مثل ما حكينا في مدينة بوربندر في ولاية جوجرات الهندية لعائلة محافظة. كان أفراد هاي العائلة يشتغلوا في التجارة وكانت عائلة سياسية بارزة، وكان جده رئيس وزارة بوربندر الهندية، وكان والده كابا غاندي أو المعروف بكرمشاند غاندي رئيس وزراء راجكوت لفترة معينة. وبحكي غاندي عن أبوه: كان والدي محبا لطائفته صادق القول شجاعا وكريما، لكنه كان ضيق الخلق وكان معروفا باستقلال رأيه. أما تأثره الكبير بأمه بوتلي باي كان واضح جدا، وكان غاندي يحكي عن أمه: أما الأثر الذي تركته أمي مطبوع في مخيلتي، أثر الزهد والقداسة. كانت متدينة شديدة التدين وكانت ذكية. عاش غاندي طفولة عادية وما كان عنده أي رفاق أو أصحاب، وتزوج غاندي هو وأخوه وابن عمه في يوم واحد بقرار من كبار الأسرة، واللي ما كانوا مفكرين بمصلحتهم وما أعطوا أي اهتمام لرغباتهم. وكان غاندي في هذاك الوقت بعمر 13 سنة، ورزقه رب العالمين ب4 أولاد من زواجه هذا. خلال دراسته غاندي تعرف على واحد من زملائه في المدرسة وعقد معاه صداقة، واللي كان معروف عن هذا الشخص انه اخلاقه سيئة جدا. وهذا الشخص اقنع غاندي انهم امة ضعيفة لانهم ما باكلوا اللحم على عكس الانجليز اللي بحكموهم. ونجح هذا الشخص بانه يقنع غاندي بهاي الفكرة، واللي كان هذا الكلام ضد عقيدة غاندي من الاساس. وكان غاندي من اتباع الديانة الجانية، والجانية هي ديانة هندية قديمة، واللي كان من مبادئها الأساسية عدم الاعتداء على الأرواح أو سلب أي شخص نعمة الحياة. زاد تمرد غاندي فبدأ بالتدخين، وراح مع صديقه على ماخور وسرقوا نقود من الخدم هناك. لكن غاندي ترك كل هالأمور بعدين. كان غاندي يقضي كل وقته بعد المدرسة بتمريض والده والاعتناء فيه لحتى توفى والده. درس غاندي في جامعة في الهند لكنه ما التزم فيها، وبعدها اقترح عليه شخص مقرب من الأسرة انه يسافر لإنجلترا لدراسة القانون، لكنه غاندي كان بده يكون طبيب، إلا انه أخوه اعترض بحجة انه أبوه كان بده ابنه يصير محامي ويتهيأ ليكون وزير في الحكومة مثله. وفعلا هذا اللي صار بعد ما أبحر غاندي للندن في إنجلترا بآخر شهر سبتمبر 1888 ميلادي ليدرس القانون في لندن، وكان في هذاك الوقت بعمر 18 سنة.
وبعدها رجع من لندن للهند بعد ما حصل على إجازة جامعية تخوله يمارس مهنة المحاماة. التقى غاندي في السنة الثانية من إقامته في إنجلترا أعضاء الجمعية الثيوسوفية، واللي شجعوه يتعمق بقراءة النصوص الهندوسية، واللي تأثر فيها غاندي ووصفها بأنها نصوص لا تقدر بثمن. وهون نما تقديره للهندوسية وبدأ يتعمق كمان في ديانات أخرى. وتأثر غاندي بشكل خاص بموعظة يسوع المسيح على الجبل، وكمان تأثر كثير بالكاتب ليو تولستوي. وأسهمت كل هاي التجارب بأنه يرجع للمبادئ الهندوسية التقليدية اللي نشأ عليها في طفولته، مثل أكل الطعام النباتي والامتناع عن تناول الكحول وعدم ممارسة الجنس. كافح غاندي ليشتغل بمهنة المحاماة، ولكن بأول قضية له بقاعة المحكمة أخفق غاندي وفشل وخسر دعوته وانطرد من مكتب مسؤول بريطاني. غاندي بعد ما تعرض للإذلال كان بده يبعد عن هاي الأجواء كلها، وصار مثل ما بده فعلا. واحدة من المؤسسات التجارية في بورباندر قدمت عرض عمل في جنوب أفريقيا لأداء خدمات قانونية لهاي المؤسسة، فقبل غاندي عرض العمل من دون أي مساومة حتى، وأبحر لدوربان في جنوب أفريقيا في أبريل نيسان 1893 ميلادي، وقضى فيها 21 عام. وأثناء سفره للبلاد تم طرده من عربة قطار الدرجة الأولى بسبب لون بشرته. وغاندي بيقول: بدأت أفكر في واجبي في مثل هذه الظروف، وتلقاء هذه المعاملة أيجب أن أصارع وأجالد في سبيل التمتع في حقوقي، أم علي أن أعود إلى الهند، أم أتابع السفر إلى بريتوريا؟ وهون غاندي كان شايف انه متجبان لحتى يرجع للهند، وصمم غاندي يتابع طريقه. كان هذا الحادث وعدة حوادث سابقة مر فيها غاندي إلهم أثر كبير في نفسه، بحيث انه رثى لحال الجالية الهندية اللي دفعوا بانه يناضل من اجل حقوق الهنود اللي كانوا بأعداد كبيرة في جنوب افريقيا بهذاك الوقت. انجازات غاندي في جنوب افريقيا: دافع غاندي خلال فترة وجوده في جنوب افريقيا عن حقوق الهنود المضطهدين، بحيث كان ينظم اجتماعات مع الساسة والمحامين للمطالبة بحقوق العمال الهنود. وبعد ما أنهى غاندي مدته في جنوب أفريقيا قرر يرجع للهند، إلا أنه صدور قانون يمنع الهنود من حق الاقتراع من قبل حكومة جنوب أفريقيا خلاه يتراجع عن فكرة أنه يرجع للهند. بدأ غاندي كفاحه السلمي وقدم الشكاوى وحرر آلاف العرائض اللي وجهها للسلطة البيضاء في جنوب أفريقيا، ونظم المؤتمر الهندي في الناتال ليدافع عن حقوق العمال الهنود، وأسس صحيفة الرأي الهندي Indian Opinion، واللي صدرت باللغة الإنجليزية وبثلاثة لغات هندية أخرى، وهالإشي اللي عرضه للاعتقال أكثر من مرة. غاندي قاوم ما كان يعرف بالمرسوم الآسيوي اللي بيفرض على الهنود تسجيل أنفسهم في سجلات خاصة، ووصلت العنصرية لدرجة انه البوليس يقتحموا منازل الهنود بغرض التفتيش. وتبعا لهاي الامور اللي صارت اندلعت مظاهرات في جوهانسبورغ، وتعاطف الصينيين مع الهنود وانضموا لحركتهم، وامتلأت السجون بالمعتقلين بالكامل في هذاك الوقت. واعتقلت الشرطة غاندي أكثر من مرة بعد تطبيق القانون، وبعدها أطلق سراحه. واجه غاندي وجماعته اعتداءات الشرطة بالمقاومة السلمية، ومن هون أسس غاندي مفهوم المقاومة السلمية أو فلسفة اللاعنف الساتياراها، واللي هي عبارة عن مجموعة من المبادئ تقوم على أسس معينة: الشجاعة، الحقيقة، واللاعنف. كان هدف غاندي من هاي السياسة هزيمة المحتل من خلال الوعي، وإنشاء قوة قادرة تواجه الخطر الموجود باللاعنف أولا، ثم بالعنف في حال عدم وجود خيار آخر. وهاي السياسة كانت تتحقق من خلال عدة أساليب معينة، من الصيام والمقاطعة والاعتصام والعصيان المدني والقبول بالسجن وعدم الخوف حتى لو أدت هاي الأساليب للموت. بس كان في شغلة غريبة بهاي السياسة، وكان لحتى تنجح هاي السياسة غاندي اشترط انه الخصم يكون لسه عنده شوية ضمير وحرية تدفعه للمساومة، انه يقيم حوار موضوعي مع الطرف الآخر. استمر غاندي على هذا النحو طول هذيك السنوات اللي قضاها في جنوب أفريقيا، واللي حكينا انهم 21 سنة، لحتى قررت السلطات انها تقلل من تعسفها، فعرضت على غاندي تسوية بين الجانبين، وبالتأكيد غاندي وافق عليها. بعدها غادر من جنوب أفريقيا للهند، بحيث أدت حركة اللاعنف اللي قادها لضمان حقوق وكرامة الهنود في جنوب أفريقيا. وخلال عدة سنوات من الكفاح ضد الاستعمار والعمل الوطني المخلص، صار غاندي الزعيم الأكثر شعبية. وبدأ غاندي كفاحه لاستقلال بلاده بعد مذبحة مدينة أمرستار السيخية المقدسة. عندك فضول تعرف شو هالمذبحة اللي أعطت غاندي دفعة قوية لحتى يكافح لاستقلال بلاده؟ راح أحكي لك ببساطة وباختصار عن مذبحة مدينة أمرستار المقدسة.
هاي المذبحة أدت لمقتل حوالي 400 شخص وإصابة 1300 شخص آخر بمظاهرة طلعت ضد صدور قانون مكافحة التحريض، وكان هذا القانون يسمح بسجن المشتبه فيهم بأنهم محرضين حتى من دون محاكمة. وبهاي الفترة البريطانيين اعتقلوا غاندي بتهمة التحريض وإثارة الفتنة وسجنوه لمدة عامين. وبعام 1930 ميلادي غاندي مشي بمسيرة شعبية كبيرة، أو اللي كانت تسمى باحتجاجات الملح، واللي كانت تتوجه للبحر لحتى يستخرجوا منه الملح، وكانت تحدي كبير للقوانين البريطانية اللي كانت محتكرة استخراج الملح على السلطات البريطانية فقط. انتشر العصيان الجماعي أكثر في الهند، واللي حط السلطات البريطانية بمأزق كبير جدا، واللي أدى لاتفاق غاندي مع اللورد إيروين بعد إطلاق سراحه عام 1931 ميلادي على إنهاء العصيان مقابل تنازلات كانت تشمل الإفراج عن آلاف السجناء السياسيين. وفي عام 1931 ميلادي سافر غاندي كممثل وحيد للمؤتمر الوطني الهندي مشان يحضر مؤتمر الطاولة المستديرة في لندن، ولكن المؤتمر ما كان بهذاك النفع للاستقلال، وما أعطى غاندي أي من النتائج المتوقعة، لأنه بريطانيا لسه ما كانت مستعدة لتمنح الهند استقلالها. غاندي دافع عن حقوق العمال والفلاحين وفئة المنبوذين، وطبعا المنبوذين هم أدنى طبقة في المجتمع الهندي. وبعام 1932 ميلادي صدر مشروع قانون بيسلط الضوء على التمييز الطبقي في الانتخابات ويهمش المنبوذين الهنود. وكونه غاندي بدافع عن المستضعفين ومنهم طبقة المنبوذين، فقرر غاندي الاحتجاج على هذا المشروع. وهالمرة غاندي اختار سياسة أقوى، وهي سياسة الصيام حتى الموت، وهالإشي اللي أجبر البريطانيين على التراجع وإلغاء نظام التمييز الانتخابي. وبعام 1934 ميلادي قرر غاندي اعتزال الحياة السياسية والاستقالة من حزب المؤتمر، وركز على مشاكل التعليم والفقر اللي كان يعاني منها الريف الهندي. وبعام 1940 ميلادي اندلعت الاحتجاجات مرة أخرى وبشكل أقوى، وبهاي المرة كان الضرب أقوى بكثير، وأطلق غاندي حملة جديدة احتجاج على إعلان بريطانيا للهند كدولة محاربة لجيوش المحور في الحرب العالمية من دون ما تعطيها استقلالها. وهون غاندي قال جملته الشهيرة: اتركوا الهند وأنتم السياد. ولكن هذا الكلام ما كان يعجب السلطات البريطانية، فقامت بحملة اعتقالات وطالت غاندي، وما أفرجوا عنه إلا في عام 1944 ميلادي. بدأت أهداف غاندي تتحقق في ظل الضعف الموجود اللي أحاط ببريطانيا خلال الحرب العالمية الثانية. وفعلا نجح غاندي ونالت الهند استقلالها في عام 1947 ميلادي، إلا أنه حلم غاندي بهند موحدة ما تحقق لسه، وصارت تتزايد الدعوات لتقسيم الهند لدولتين بين المسلمين والهندوس. حاول غاندي إقناع محمد علي جناح اللي كان على رأس الداعيين لهذا الانفصال بأنه يتراجع، ولكن محاولات غاندي باءت بالفشل. وفي سنة 1947 ميلادي، وفي نفس السنة اللي نالت فيها الهند استقلالها، انقسمت الهند بالفعل لدولتين وهم الهند وباكستان حاليا. وهذا الانقسام زاد العنف أكثر بين المسلمين والهندوس، فراح غاندي للمناطق اللي صارت فيها هاي الأحداث العنيفة، حاول ينشر رسالته فيها ودعا فيها للوحدة الوطنية واحترام حقوق المسلمين. وفاة المهاتما غاندي. مهاتما غاندي كان متعاطف كثير مع المسلمين، وكان تعاطف غاندي مع المسلمين بمثابة الخيانة العظمى من قبل بعض الهندوس المتعصبين، واللي أدى لاغتياله في 30 يناير كانون الثاني في 1948 ميلادي، بحيث أطلق عليه واحد من الهندوس المتعصبين وهو ناتهورام غودسي 3 رصاصات من مسافة قريبة جدا، ليفارق الحياة في عمر يناهز 78 عام بعد 6 محاولات لاغتياله، وليصير بعدها رمز للكفاح السلمي العالمي. بعض تكريمات وإنجازات غاندي: تم ترشيحه 5 مرات لجائزة نوبل للسلام، وتم إطلاق طابع رمزي تكريما له من قبل بريطانيا بعد مرور 21 سنة على وفاته. من أشهر أقوال واقتباسات المهاتما غاندي المقولة الأولى: يصبح الإنسان عظيما تماما بالقدر الذي يعمل فيه من أجل رعاية أخيه الإنسان. المقولة الثانية: في غمرة الموت تستمر الحياة، وفي غمرة الكذب تستمر الحقيقة، وفي غمرة الظلام يستمر الضوء. مقولة رقم 3: العين بالعين تجعل كل العالم أعمى. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو لا تنسوا ضغط زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واكتبوا لي آراءكم في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.